أنا أحمد، شاب مصري عادي عندي 25 سنة. كنت مروح بيتي بعد يوم شغل طويل ومتعب، والدنيا ليلت خلاص. دخلت العمارة اللي ساكن فيها زي كل يوم، وكل حاجة كانت طبيعية جدا. نور السلم ضعيف شوية كالعادة، والهدوء مسيطر على المكان. قلبي كان مرتاح ومفيش أي حاجة غريبة في الجو. يوم عادي جدا، أو أنا اللي كنت فاكر كده. وصلت قدام باب الأسانسير وضغطت على الزر عشان أطلعه لدوري. صوت موتور الأسانسير مألوف في وداني، وريحته المعدنية المعتادة في الهوا. دخلت الأسانسير وطفيت السيجارة اللي كنت بشربها على السريع قبل ما الباب يقفل. باب الأسانسير اتقفل بهدوء، واللمبة الصفرا الخافتة بتنور فوقي. لحد دلوقتي كله عادي، مفيش أي مؤشر إن اللي هيحصل بعد كده هيقلب حياتي تماما. الأسانسير بدأ يتحرك لفوق، وفجأة اتهز الأسانسير هزة خفيفة. حاولت أمسك بإيدي الحيطة عشان أتوازن. النور طفى ثانية ورجع تاني. قلبي دق بسرعة من الخوف، بس قلت يمكن كهربا بتقطع كالعادة. الأسانسير وقف عند دوري، الدور السابع. بس لحظة واحدة، أنا لاحظت إن معظم اللي بيتفرجوا على الفيديوهات مش مشتركين في القناة. فريق ننزل دلوقتي نشترك في القناة ونفعل زر الجرس، ويا ريت تديني لايك كده عم ماشي، ويلا نكمل القصة. الباب اتفتح، وصوت التكة بتاعت الأسانسير المعتادة رنت في وداني. خدت نفسي العميق اللي باخده كل يوم وأنا طالع بيتي، وأخدت خطوة بره الأسانسير. لكن أول ما خرجت حسيت بحاجة غلط. الدور كله كان فيه ضلمة غريبة، أغمق من العادي. اللمبات اللي في الطرقة كانت نورها ضعيف قوي، وكأنها هتتحرق. قلت يمكن في مشكلة في كهربة الدور. ببص حواليا، لقيت الممر فاضي تماما، ومفيش حد ولا نفس. عادة من الجيران اللي حوالينا بسمع صوت تلفزيون من شقة هنا أو هناك، أو ريحة أكل طالعة من تحت باب جار. المرة دي سكون تام، وريحة هوا قديم كأن المكان مقفول بقاله سنين. سألت نفسي بهمس، إيه اللي حصل للدور؟ أنا فين؟ مشيت بخطوات بطيئة على ضوء الموبايل، ولمحت أرقام الشقة عشان أتأكد إني في الدور الصح. آه، دي شقتي هناك آخر الطرقة. بس لحظة واحدة، لوحة الاسم مش في مكانها. قريت الاسم مكتوب على باب الشقة: محمود السمري. مين محمود السمري ده؟ هو أنا بتخيل ولا ده بجد؟ دي مفروض شقتي أنا. اسمي أنا مش مكتوب، مكانه فيه اسم غريب. اتلخبطت جدا وحسيت بحرارة في جسمي. مخي مش قادر يستوعب. قلت يمكن طلعت الدور الغلط من الصدمة أو الإضاءة الخافتة. رجعت بسرعة ناحية الأسانسير وببص على الرقم اللي جنب الباب: 7. ده دوري مظبوط. أمال إيه اللي بيحصل؟ جريت على باب الشقة اللي المفروض شقتي وخبطت بعنف. دقات قلبي بتزيد مع كل خبطة. بعد لحظات سمعت صوت خطوات حد جاي من جوه. الباب اتفتح ببطء وطلع قدامي راجل كبير في السن، تقريبا في الستينات. بص لي باستغراب وقال: نعم يا ابني، حضرتك عايز ايه؟ قفلت عيني وفتحتها تاني بسرعة، مش مصدق اللي شايفه. قلت له بتوتر شديد: هو حضرتك مين؟ وازاي فتحت باب شقتي؟ الراجل بص لي بنظرة استغراب وقال: شقتك؟ يا ابني انت اكيد غلطان في العنوان، دي شقتي بقالها 20 سنة. حسيت اني اتخبطت على دماغي. 20 سنة ايه؟ قلت له بصوت عالي: لا، دي شقتي انا احمد ساكن هنا. فين اهلي؟ فين امي وابويا؟ الراجل رجع خطوة لورا وقال بتوتر: يا ابني انا مش عارف انت بتتكلم عن ايه. انا اشتريت الشقة دي من زمان، وما عنديش فكرة انت مين ولا اهلك مين. دماغي في اللحظة دي كانت هتنفجر. انا متأكد دي شقتي. ازاي الراجل ده بيقول انه عايش فيها من سنين؟ حسيت برعشة في جسمي، وايدي كانت بتترعش وقلبي بيدق زي الطبلة جوه صدري. اخدت كام خطوة لورا وطلعت اجري على السلم من غير وعي. نازل على السلالم، عاوز اخرج بره العمارة بأي شكل. يمكن العنوان غلط، يمكن دي مش عمارتنا اصلا. طلعت على الشارع قدام العمارة. الشارع فيه نسمة هوا برد خلتني اهدى شوية. بصيت حواليا على ملامح الشارع، شكله نفس الشارع، لكن في حاجة مختلفة، مش قادر احددها. المحلات قافلة زي الوقت ده دايما، لكن في محل بقالة على ناصية الشارع. ايوه صحيح، فين المحل ده؟ مكانه لقيت محل معدات مكتبية. امتى ده فتح؟ ده مكان البقالة اللي بشتري منها كل يوم. لمحت كمان حاجة صدمتني. على العمود جنب المحل كانت متعلقة إعلان انتخابات عليها صورة حد معرفوش، وكاتب إنه مرشح لمجلس الشعب عن الدايرة. اسمه وصورته مش مألوفين خالص. فين صورة نائب دايرتنا المعروف؟ حتى الإعلانات متغيرة. أنا فين؟ وإيه اللي بيحصل حواليا؟ حسيت كأني تايه في منطقة شبه منطقتنا بس مش هي. كل التفاصيل الصغيرة متغيرة بشكل مرعب. الدنيا كلها اتغيرت فعلا. طلعت الموبايل بتاعي بسرعة وأنا واقف تحت عمود النور اللي في الشارع. إيدي بتترعش وأنا بدور على رقم أمي في جهاز الاتصال. لقيته بصعوبة من التوتر، وكلمتها فورا. التليفون رن ورن، بس مفيش رد. غريبة، ماما عادة بترد بسرعة. قفلت وجربت أكلم والدي، نفس الموضوع، بيرن على الفاضي. قلبي وقع. معقول حصلت لهم حاجة؟ قررت أروح بيت أهلي فورا أشوفهم بعينيا. بيتي أصلا مش بعيد، يجي شارع واحد ورا. جريت بجنون ناحية بيتنا القديم.
في الطريق كنت ببص على كل حاجة حواليا بترقب وخوف. العربيات مركونة نفس الماركات تقريبا، لكن ألوانها مختلفة عن المعتاد. كأن الحياة شبه اللي أعرفها، بس مرسومة بألوان مختلفة ومش متناسقة خالص. عقلي بيصرخ في حاجة غلط، وغلط جدا كمان. وصلت البيت أهلي ودخلت على باب الشقة في الدور الأرضي، كأني طفل تايه وأخيرا لقي حضن أهله. دقيت الجرس وأنا متحمس وخايف في نفس الوقت. بعد لحظات سمعت صوت حركة جوه. الباب اتفتح وظهرت أمي. كان نفسي أترمي في حضنها من الرعب اللي شايفه، لكن وقفت مكاني مصدوم. ملامح أمي زي ما هي، بس نظرة عينيها مستغربة جدا. هي مش عارفاني. سألتني بأدب غريب أول مرة أشوفه من أمي: نعم يا أستاذ، حضرتك عاوز إيه؟ اتصعقت. قلت لها بصوت بيترعش: ماما، انتي مش عارفاني؟ أنا أحمد ابنك. أمي اتوترت وبصت حواليها كأني بخوفها. قالت بارتباك: ابن أنا؟ معلش، أكيد غلطان في البيت يا ابني. أنا ما خلفتش غير بنت واحدة وما عنديش ابن اسمه أحمد. حسيت كأني اتطعنت بخنجر في قلبي. إيه اللي بتقوله ده؟ إزاي أمي ما خلفتش غير بنت واحدة؟ أنا عندي أخت فعلا، بس أنا ابنها الكبير. حاولت أتمالك نفسي ودموعي بتحرق عينيا. ماما، الله يخليكي، أنا أحمد ابنك الكبير. أنت مش فاكراني ولا إيه؟ أمي بدأت تحس بالخوف مني وندهت بصوت عالي: يا حسين، تعالى بسرعة. حسين ده اسم أبويا. طلع أبويا من جوه مستغرب: مين اللي بيزعق بره؟ بص لي بحدة وقال: في يا فندم، بتزعق لي في مراتي. اتعلقت عيني في عينه وقلت بتوسل: بابا، أنا أحمد يا بابا، مش فاكرني؟ شاف نظرة الجنون والخوف في عيني فبان عليه انزعاج. قال لأمي: هاتي التليفون بسرعة نكلم حد يجي يساعد الولد المسكين ده، شكله تعبان ولا حاجة. أمي جريت تجيب التليفون وأنا واقف مذهول. هما فاكريني مجنون وغريب جاي أذيهم، يعني أهلي مش عارفيني. صرخت بأعلى صوت وأنا ببكي: أنا ابنكم، أقسم بالله أنا ابنكم أحمد. إيه اللي حصل لكم؟ بس مفيش فايدة. أمي كانت بتبكي من الخضة وأبويا واقف قدامي بيحاول يهديني كأني واحد غريب وخطر عليهم. في اللحظة دي حسيت إن الدنيا بتلف بيا. رجليا مشرتنيش وقعدت على الأرض قدامهم وأنا دموعي نازلة، مش قادر أستوعب الكابوس اللي أنا فيه. أبويا وأمي قدامي لكن مش عارفيني. المحل اللي جنب بيتي اختفى. شقتي فيها راجل غريب. هو أنا اتجنيت ولا إيه؟ ولا ممكن أكون بحلم؟ ضربت نفسي بالقلم على وشي عشان أصحى، بس الوجع كان حقيقي. ده مش حلم، ده حقيقة مرعبة. أبويا حط إيده على كتفي بحذر وقال: يا ابني اهدى وقول لي بهدوء كده، أنت مين وأهلك فين؟ يمكن نساعدك توصل لهم. بصيت لهم بعيون تايهة ومرعوبة وقلت بصوت مبحوح: أنا اسمي أحمد حسين. حضرتك اسمك حسين عبد الله، صح؟ وأنتي ماما عايدة علي، صح برضو؟ أبويا أو الراجل اللي شبهه اتصدم إني عارف اسمه واسم مراته. قالوا هو بيبلع ريقه. أيوه، بس أنت عرفت منين أسامينا؟ ابتسمت ابتسامة يائسة وقلت: عشان انتوا أهلي. أنا ابنكم، أنا حافظ أساميكم وكل تفاصيلكم. أنت مدرس رياضيات على المعاش، وأنت يا أمي كنت بتشتغلي ممرضة قبل ما تتقاعدي. عندي أخت أصغر مني بسنتين اسمها منى، بتدرس تجارة. معلوماتي صح؟ أمي وأبويا بصوا لبعض بذهول. أمي قالت بخوف: كل اللي قاله مظبوط يا حسين، بس احنا فعلا ما عندناش ابن، احنا خلفنا منى بس. وسكتت وهي بتبص لي بحيرة وخوف. أبويا قرب مني أكتر وقال: يا ابني، ممكن تكون مريت بتجربة صعبة أو حاجة أثرت على عقلك. أنت واضح بتقول حاجات محدش غيرنا يعرفها. بس سكت حبة كأنه مش عارف يكمل. أنا كنت لسه قاعد على الأرض، بدأت أهدى حبتين وأفكر بعقلي: إيه التفسير الوحيد لكل ده؟ هل أنا اتجننت فعلا، ولا دي مؤامرة مثلا؟ استحالة. المعلومات اللي عندي عن أهلي محدش يعرفها غيري، يعني دول فعلا أهلي، بس إزاي مش فاكريني؟ أو يمكن دول مش أهلي أصلا، حتى لو شبههم بالظبط. فكرة مجنونة خطرت في بالي خلتني أقف مرة واحدة. هل ممكن أكون في عالم تاني؟ عالم شبه عالمنا بس مختلف؟ عالم موازي مثلا؟ سمعت قبل كده عن قصص غريبة زي دي في الأفلام أو على النت. قلبي اتقبض من الفكرة. بس هو ده التفسير لكل اللي بيحصل؟ بصيت لهم وجسمي بيترعش ووشي شاحب وقلت: يمكن ما تصدقونيش، بس واضح إن حصلت حاجة غريبة جدا. أنا أحمد ابنكم في عالم تاني، وجيت هنا بالغلط. طبعا بصولي كأني بخرف أكتر. أبويا هز راسه بأسف وقال لأمي: هاتي كوباية مية للولد. أكيد افتكرني اتجننت رسمي. ساعتها قررت إني مش هقنعهم أكتر من كده. الخوف كان بيزيد جواهم وجوايا. شديت نفسي وقمت وأنا بمسح دموعي بسرعة. قلت لهم وأنا باخد خطوة لورا: أنا آسف، مش هعرف أشرح أكتر من كده، بس أنا مش مجنون ولا كذاب. الظاهر إني مش في مكاني الصحيح. أمي بصت لي بحزن وقالت: طب استنى يا ابني، ما تمشيش وأنت تعبان كده. استنى على الأقل نتصل بحد يساعدك.
انا هزيت راسي بالرفض وقلت بسرعة: معلش، ما تخافوش، انا هبقى كويس. بصيت لهم نظرة أخيرة مليانة ألم. كان نفسي اخدهم في حضني واصرخ فيهم يفوقوا ويعرفوني، بس مفيش فايدة. خرجت من البيت وانا بسمع صوت امي بتنادي: استنى يا ابني. لكن ما كملتش. قفلت الباب ورايا وهي منهارة من البكا، وابويا بيحاول يهديها. طلعت اجري في الشارع تاني. دماغي دايخة وافكاري بتلف في بعض. لو ده عالم موازي زي ما بفكر، هروح فين واعمل ايه؟ اقرب الناس بالنسبة لي ما يعرفونيش هنا. انا لوحدي تماما. معيش غير هدومي وموبايلي اللي شغال بشريحة شكلها برضو مش متسجلة هنا. عشان كده يمكن اهلي ما ردوش. اكيد رقم غريب بالنسبة لهم. مشيت بدون هدف لمدة يمكن نص ساعة في الشوارع. رجليا بتوديني تلقائي على الطرق اللي انا حافظها، رغم ان كل حاجة مختلفة شويتين. عديت على كافيه كنت بقعد فيه انا واصحابي. لقيته لسه موجود. اتعلقت بيه كأنه طوق نجاة. دخلت بسرعة ادور يمكن الاقي اي حد اعرفه. لقيت القهوة شبه فاضية. مفيش غير ولد وبنت قاعدين في الركن، وشاب واقف بيطلب حاجة عند الكاشير. بصيت على وشوشهم بسرعة. مفيش ولا حد منهم اعرفه. قعدت على الكرسي وانا حاسس بوحدة ورعب عمري ما حسيت بيهم قبل كده. المكان اللي قضيت فيه لحظات حلوة مع صحابي بقى مكان غريب وكئيب. طلعت فلوسي من جيبي عشان اطلب قهوة تساعدني افوق. حتى شكل الفلوس متغير. الفئات هي بس التصميم مختلف شوية، والناس اللي على العملة غير اللي اعرفها. دفعت الفاتورة ورجعت اقلب الفلوس في ايدي بعد ما القهوة جت. انا فعلا في عالم تاني. فضلت سايب القهوة تبرد قدامي وانا سرحان. فكرت اتصل بصاحبي المقرب شريف. يمكن هو الوحيد اللي ممكن يصدقني او يتعرف عليا. اتصلت فعلا. شريف رد بعد تالت رنة تقريبا. الو، مين معايا؟ اتنفضت لما سمعت صوته المألوف. شريف، انا احمد يا شريف. سكت ثواني وقال: اسف يا استاذ، شكلك غلطان في الرقم. قلت بسرعة: لا لا استنى، انا احمد حسين صاحبك، معايا رقمك من زمان، انت مش فاكرني؟ رد بنبرة استغراب وبرود: حضرتك انا معرفش حد بالاسم ده، ومش فاهم انت مين ولا جبت رقمي منين. يا ريت ما تتصلش تاني. وقفل السكة في وشي. قعدت ابص للموبايل ودموعي نزلت غصب عني. شريف كمان معرفنيش. الدنيا فعلا اتشقلبت. كل اللي كانوا عارفيني يوما ما وكانوا جزء من حياتي اختفوا او نسيوني تماما. النور الخافت في الكافيه خلى شكل الدنيا حواليا حزين اكتر. حسيت بخوف عميق بيخبط على قلبي. طيب لو فضلت هنا هموت لوحدي ومحدش هيعرفني. هعيش غريب ومش هلاقي حد يساعدني. جسمي كله اشعر من الفكرة. لازم الاقي حل. فجأة نطت فكرة في دماغي زي البرق: الاسانسير. لازم ارجع للاسانسير اللي بدأ منه كل ده. يمكن هو البوابة اللي ودتني للمكان الغريب ده، زي ما وداني ممكن يرجعني. ايوه، انا خرجت من الاسانسير لقيت الدنيا اتغيرت. يبقى اكيد الحل اني ارجع له. بصيت في ساعتي لقيتها واحدة بعد نص الليل. الوقت بيجري وانا مش حاسس. اخدت بعضي فورا ورجعت اجري ناحية عمارتنا. الطريق كان فاضي تقريبا، والدنيا هادية بشكل يخوف. مفيش غير صوت انفاسي وانا بجري. دخلت العمارة وقلبي بيتنفض من التوتر. اللمبة اللي على باب الأسانسير كانت مطفية، والطرقة غرقانة في الضلمة. طلعت موبايلي ونورت بالفلاش. ضغطت على زر الأسانسير بإيدي اللي بتترعش ومستني الباب يتفتح بأي شكل. ثواني وعدت كأنها ساعات. ليه بيتأخر كده؟ قلبي هيقف. هل ممكن ما يشتغلش؟ سمعت صوت الموتور أخيرا، وجاي من فوق لتحت. الأسانسير كان فوق ونزل. نور صغير بان من فتحة الباب، وهو خلاص قرب يوصل للدور الأرضي. أخدت نفس عميق. الباب فتح قدامي وصوت تكة الوصول رنت تاني، بس المرة دي الصوت كان مزعج لأعصابي المتوترة. دخلت بسرعة وجسمي كله مشدود. بصيت على لوحة الزراير المظلمة ودوست على الزر بتاع الدور السابع، دوري الأصلي. المفروض الأسانسير ياخدني للعالم اللي جيت منه، صح؟ بس ازاي اتأكد؟ الأسانسير اتحرك وبدأ يطلع. الدور الأول، في التاني، في التالت، وعدى على الرابع. وفجأة النور طفى تماما. ضلمة حالكة جوه الأسانسير، وصوت الموتور كأنه حكة مكتومة. الأسانسير هز تاني هزة عنيفة المرة دي، وأنا اتخبطت في الحيطة. قلبي وقع في رجلي وحسيت إني هموت من الخوف. ضربت بإيدي على باب الأسانسير في الضلمة: حد سامعني؟ حد يلحقني؟ بس مفيش أي رد. بدأت أسمع حاجة تانية، نفس صوت الشرارة العالية اللي بتحصل لما الكهرباء بتقطع ويرجع يولعوها تاني. زنت كده في وداني. حسيت بدوخة شديدة وكأني بفقد الوعي. حاولت أثبت نفسي بصعوبة، وفجأة حسيت بهدوء غريب وصمت تام. ولا صوت ولا حركة. الأسانسير توقف تماما بين الأدوار غالبا. قلبي كان بيخبط وكنت حاسس بضيق نفس. معقول هموت هنا؟ فجأة نور الأسانسير اشتغل تاني من نفسه. اتفاجأت إن الأسانسير بيتحرك لفوق بسرعة غير عادية كأنه صاروخ. مسكت الدرابزين جامد وحاولت استحمل الضغط. عيني كانت مقفولة من الرعب. مرة واحدة الفرملة اشتغلت بقوة والأسانسير وقفني من اندفاعه. اتهزيت جامد ورجلي اتلوت، بس تماسكت. وأخيرا الباب اتفتح.
رفعت راسي وببص قدامي. الممر الدور السابع قدامي منور نور عادي والمشهد مألوف. دي بوابة شقتي ولونها الصحيح واسم عيلتي راجع مكانه على اللوحة. خرجت بحذر وانا ببص حواليا. كل حاجة راجعة طبيعية. لمبة الطرقة منورة كالمعتاد، وريحة أكل محشي طالعة من شقتنا زي ريحة أكل أمي المعهودة في الليل. وقفت ثانية أخد نفسي. أنا رجعت؟ معقول؟ ما صدقتش غير لما سمعت صوت أمي من جوه شقتنا بتنادي باسمي. أحمد، أنت جيت يا حبيبي؟ تعالى الأكل سخن مستنيك. والله وقعت على ركبتي من التأثر. أهلي فاكريني. أنا فعلا رجعت العالم الحقيقي. مسحت دموعي اللي غرقت وشي وقمت بسرعة أخبط على باب شقتنا بالراحة. أمي فتحت الباب بابتسامتها الحلوة اللي أنا معتاد عليها. مالك يا أحمد؟ وشك أحمر وتعبان كده ليه؟ ما كانش عندي أي كلام. اترميت في حضنها زي الطفل ودموعي نزلت تاني، بس المرة دي دموع راحة وفرحة. أبويا جري عليا وهو كمان كان قلقان وقال لي: إيه يا ابني مالك؟ رفعت راسي وببص على ملامحهم الحنونة اللي عارفاني، وضحكت ضحكة صغيرة وأنا بقول: وحشتوني أوي. تخيلوا. أمي وأبويا بصوا لبعض وهما مش فاهمين حاجة. دخلت قعدت معاهم وأكلت أحلى أكلة محشي في حياتي. وأنا بحكي لهم أو بحاول أحكي اللي حصل. طبيعي محدش صدقني. أبويا كان مقتنع إني مريت بنوبة قلق أو ضغط في الشغل عمل لي هلوسة. أمي فضلت تتمتم وتقرا لي القرآن لحد ما نمت. بس أنا عارف ومتأكد إن اللي مريت بيه كان حقيقي 100%. أنا دخلت الأسانسير في عالمنا وخرجت منه في عالم تاني موازي شبه دنيتنا لكن ماليش وجود فيه. يمكن حصل عطل كهرباء أو صدفة كونية مش مفهومة فتحت بوابة بين العالمين في اللحظة دي. اللي متأكد منه إني عمري ما هنسى الرعب والوحدة اللي حسيت بيها هناك. تاني يوم صحيت على سريري. الشمس بتنور أوضتي بشكل طبيعي. كل حاجة تمام. بس فضلت فترة مش قادر أطمن. كل شوية أبص حواليا وألمس الحاجات أتأكد إنها حقيقية. بقيت ببص في عيون أهلي كتير كأني بتأكد إنهم لسه عارفيني ومش ناسيني. عدت أسابيع على اللي حصل ورجعت لحياتي الطبيعية تدريجيا. بس التجربة دي علمتني قيمة نعمة إني معروف ومحبوب من الناس اللي بحبهم. فكرة إن الواحد يبقى لوحده تماما في الدنيا دي ومحدش فاكره ولا عارفه كانت كابوس حقيقي. لحد دلوقتي كل ما اركب الاسانسير قلبي بيدق شوية زيادة غصب عني. بلاقي نفسي بسرح للحظات. يا ترى ممكن يتكرر تاني؟ بس بسرعة بهز دماغي وبقول: لا خلاص، ده كان موقف وعدى. يمكن عمري ما هعرف اللي حصل ده تفسيره العلمي ايه بالظبط. ناس ممكن تقول صدفة غريبة، ناس تقولي بيتهيألي، وناس ممكن تصدق انها عالم موازي زي ما انا مؤمن. المهم انه حصل وانتهى في الاخر. انا شاركت معاكم قصتي المرعبة دي مش عشان اخوفكم وبس، لكن عشان اقول لكم خليكم دايما قريبين من الناس اللي بتحبوهم، لان فجأة في لحظة ممكن تلاقي نفسك لوحدك. ساعتها هتعرف قد ايه وجودهم جنبك كان نعمة كبيرة. وبس. خلصت القصة. ويلا سلام.